السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم حبايبي المتابعات الوفيات لقناة جمالك طبيعي بالوصفة. اليوم حابة أنقل لكم تجربتي الشخصية بعد أكتر من 10 سنين من استخدام أدوية كتيرة مختلفة، بعد اللجوء إلى أطباء كتيرة جدا لا حصر لها، والكل عمل فحوصات، الكل عمل تحاليل، ولكن كان النقطة المشتركة ما بين كل هذه الدكاترة هي ان احنا هنجرب ادوية كتير، واذا الحالة ما استجابتش لهذه الادوية اخر حاجة هنلجأ ليها هي استخدام اشعة مقطعية بالصبغة وعمل المنظار على المعدة والقولون. وبالفعل بعد اكتر من استخدام ادوية كتير جدا لا حصر لها عملت الإشاعة بالصبغة وتبينت وجود مشكلة في الأثنى عشر، وبناء عليها طلب مني الطبيب عمل إجراء ضروري ألا وهو المنظار على المعدة والقولون عشان يتأكدوا ان هي مش مصابة بأي مرض خطير لا قدر الله. وبالفعل والحمد لله تم عمل المنظار واكتشفنا وجود التهابات شديدة جدا في جدار المعدة، وبالتالي بدأ يرشح لي الدكتور مجموعة من الأدوية، منها كبسولات بيتازول لعلاج قرحة المعدة وزيادة الحموضة، وكمان مضاد للتقيؤ. بيتضمن علاج البيتازول على عدد من الأدوية اللي بتعمل على تخفيض إفراز الأحماض اللي بتفرزها المعدة، فبالتالي بيعمل على ان هو بيقلل من تثبيط مضخة البروتون المسؤولة عن زيادة الحمض، ده بينعكس بشكل إيجابي على تقليل الارتجاع والتقيؤ طول اليوم. فعشان كده من أهم دواعي استعمال كبسولات البيتازول إن هو علاج رائع وفعال لارتجاع المريء وقرحة الاثنى عشر. من واقع تجربتي الشخصية معاه بيعالج الالتهاب الأمعاء بصفة دائمة وعامة، بيعالج أيضا وبيخفض بنسبة كبيرة من حموضة المعدة، بيحد أيضا من الشعور بحرقان في الأمعاء ومشاكل الجهاز الهضمي بشكل عام زي التهاب الجرثومية والبكتيرية، بيقلل بشكل كبير من القرحة في المعدة، بيشتغل أيضا مع الأجهزة اللي بتعمل على قتل البكتيريا اللي هي بتكون ميكروب الحلزوني. بيتم استشارة الطبيب في الجرعة، وبتختلف الجرعة باختلاف سن المريض والمشاكل المرضية اللي بيعاني منها. موانع الاستعمال: الفشل الكلوي، مشاكل في الكبد، خلل في انزيمات الكبد، أو فترة الحمل خصوصا الشهور الأولى وفترة الرضاعة. طبعا أنا مش طبيبة، ولكن اليوم حبيت أنقل تجربتي مع هذا الدواء بلسان الطبيب اللي رشحهولي، فأتمنى أكون قدمت لكم معلومات مفيدة عنه. لو عندكم أي أسئلة فاكتبوها لي تحت في الكومنت، هحاول أرد على الجميع قدر المستطاع. أشوفكم في حلقة جديدة.